what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah, about to see it shine, 'cause we're golden. يو السلام عليكم الناس ويلكم باك تو انذر انبوكسينج فيديو. اليوم جبت لكم فريجيت RGB ميكانيكال كيبل من عند شركه تيداجر اللي مش حلوه ونعملوا التيست وريفيو مع بعض. سو من غير ما نطول عليكم خلينا طول ندخل في الفيديو. اول حاجه نسحقها حاجه هدا باش نجمو نحلو البلاستيكه هنا تاع تيداجر، وبعديك نعمل كي هكا نحل الباكو ناخذ الساعه ونهني هذه الكردونه ضيف البرامج مقفولة. هذه هي الكردونه اللي نلقاو فيها في وسطها الكلافييه. مسكرة من جهة الكل كما تشوفوا. هني كي نلقاو الكلافييه. اول حاجه تجي معاها هذه تنجم تنحي بها السويتشات ولا حاجة باش تنظف ولا تبدل معنا بلاصة القروصة ولا حكاية. هذايا الكابل USB بالطبيعة، هذايا الكلافي معايا بالطبيعة البلاستيكات هذوما كردونات والخطافة اللي يخليوه كأو ترانسبورتور ولا حد اللي جابهولك باش ما لا قدر الله ما يضربش ولا حاجة. هذه الكردونة على جنب. هذايا هو الكلافي، هذايا USB، هذايا الباكو كتيب فهمتني تاع تيداجر. فيه برشا كتيب بس هو متنساوش كان نسحقوه جيس لو كان باش تقرا على كلافي ولا حاجة. ولهني كي نلقاو كلافي يعني كيما تشوفوا الاشكال هذي على جنب. لهني كي نركبوا USB تاعنا في البورت تاع البيسي، بورت USB تاع البيسي. باش شباب عندنا برشا انيماسيونات تاع الليد كيما هنيكي الاولى اللي هي من كولور لكولور، معناتها توريك الالوان الكل. الثانيه اللي هي حسب اون برانسيب نازله حسب البوطون اللي تنزل عليه انت الفازة تاع الكل كي تركزوا معاها. هنيكي الرابعة عنا الكولورات الكل معناها يتعلموا بعضهم انيماسيون بعضهم، لان كي الكولور الكل ما غير حتى انيماسيون جوست يشعلوا كل واحد كل كرسور عنده الشعل نتاعو. وهنا كي اخر وحده اللي هي تشعل على برا خط معناها كيما نقولوا بالخط دي ليد يشعلوا في الجناب اللي يزينوا السيت اب نتاعك. اذا كان عندك معناها جهتين، اذا كان معناها عندك الديلي دايرين بالدبل تاع السيت اب نتاعك، وبالطبيعه فيها هذوما الثلاث ثانية للعباد اللي تحب واقف شويه وكهو. عندنا الهنيكيه زاد الوحده هذه الحمراء اللي نجم نحيو بها السويتشز كما تشوفوا باش تتفقدوا الحكايه. وبعديك تنجم تركبها ترجع تركبها بالطبيعه كما كانت، لازم كيف تعود نحا تركبها. ما هيك تنحاها لما تشوف السويتشز نتاعك ولا حاجه. من بعديك ترجعها تشوفها بالضبط، ترجعها هكا يرجع جوهر. فيها ضايع ثم منه في البلو سويتشز والا براون سويتشز والا ريد سويتشز. بيع الصوت تاع النزله تاع القرص مش يكون كيف
وثم زاد ميني كيبورد معناها ما فيش نوع من هذوما اللي هو يكون ارخص بطبيعه من هذايا، خاطر هذايا ب100,000 معناها الاخرين باش يكونوا زون 80 ولا 70 دينار. تشوفوهم في السيتات كيما دراغونيكس انفورماتيك والا سكوب جيمنج. ومنتقلنا بفيديو جديد، وكان عندكم اي حاجه تلقاو الانستغرام والفيسبوك في الديسكريبشن. ميرسي الناس الكل على الحضور، واللي عنده صعب ولا حاجه يحب ياخذ كلافي بيدجي ضعيف وميكانيكال كيبورد يساعدوا على الاخر هذايا تقدر ننصحوا به، وابعثوا الفيديو وان شاء الله يكون فدتكم. ميرسي الناس الكل على الحضور، ملتقينا بفيديو جديد.